السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم حبيت نرجع على بعض العرب اللي عندهم حقد على الجزائر. والله ما على باليش، مانيش عارف المشكل تاعهم. هاد العرب اصلا ما جاو للجزائر، ما مساميهم، ما جيرانهم، ما بيناتناش علاقة لا زينة ولا شيء. اما الجيران الاخرين كيما المروك كيما مصر فيهم ناس طيبين، نديروهم 95% طيبين، 5% ماهمش طيبين. معناها احنا نهضر انا ذركي على 5%، ويسمحوا لي 95% الملاح، لاني نهضر على 5% برك. ما تنووش مني يا المغاربة ويا المصاروه، وذاك راني جايكم. اولا انت يا السوداني، الحاجة اللي محميت لك البندير وقاعدين تهضروا وفارحين بالخساره تاع الجزائر. اولا انت ما سلكتش روحك منا في كاس العرب مع المحليين، عطيناك طريحه ورحت لدارك. وانت العراقي ربي يجيب لكم السلام والامن وذيك اللي فيكم تكفيكم. déjà راكم في مشاكل كحلة، normalement ما ديروش بالو كاع عندكم، بصح ما عليش نديرو عندكم ballon. déjà المرة اللي فاتت ضربناكم 2-0 فتو كاباتكم ورحتوا. معناها انت العراقي ناس ملاح معايا، ان نهضر على 5% الشينين، مانيش نهضر على العراقيين. 95% من العرب كاملة، كل دولة فيها 95% ناس ملاح وناس رجاله، ومانيش نهضر عليهم. نرجع للمصري. ذا المصري ياك راني في الفيديو اللي فات قلت لك اذا كنتوا رجاله وصح رجاله كيما رانا نشوفوا فيكم في الافلام وذوك les chansons، حاطين المصري مانيش عارف عملاق دايرينو كيما افلام الهند، شتو حيات عم نقول حاجة. ارواحوا ان شاء الله ننظموا كاس افريقيا في الجزائر، وإلا فيكم رجله روحوا l'équipe تاعكم قولوا لها تدي كاس افريقيا من الجزائر. احنا جبناها من القاهرة، من عند الاهرامات، من عند فرعون تاعكم وابو الهول اللي تبقى ابو الهول تاعكم، وديناها له اللي يعس في مصر. ما عليش، وسمحوا لي 95% الناس ملاح تاع مصر، راني نهضر على 5% اللي راني نشوف فيهم وراهم مطلعين الفيديوهات. صح الامارات، الامارات يرفد قندورتك قبل اللي راه معريتها كاسرائيل، ومن بعد هضر على الجزائر. هذه واحدة. déjà نتوما تاع رجال اعمال وذيك مانيش عارف شنو الحية اللي دخلتكم في البالو، مانيش عارف قاعد. حنا في الجزائر كان جينا بمالنا وذيك هذا البالو كاع ما نخسروهاش. نتوما راكم normalement راك لاهي بحيه اخرى، لاهي بكاش حيه من الحوايج، لاهي لي انا بالبالو، لاهي تسب في الجزائر وتسب في كذا. ما انت الاماراتي كاع ما نخزركش، حط روحك بعيد قاعد. ما لقيتش حتى باه نوصفك، والله ما لقيت باه نوصفك، لا بالبال ولا بالسياسة لا والله ما لقيت ما نوصف. قالعي رواحكم ذيك ناطحات السحاب وذيك صح مخدومة البلاد تاعكم. ومانيش نهضر على الاماراتيين كاملين، انا نهضر على 5%، حاشا الاماراتيين كاملين، حاشا مانيش نهضر عليهم. باه نعودو متفاهمين، انا كل مرة نعاودها باه ما نعودوش في هضره اخرى. صح والمراركه تما قاعدين تششفاو وكذا وطاف وطاف دايرين فيها فيديوهات زعقوا على الجزائر وكذا. حنا ضربتنا نيجيريا، ما ضربتناش المروك. كي تضربونا نتوما اهضروا، حنا ضربتنا نيجيريا. نيجيريا équipe عالمية ولعبنا بالو معاهم l'arbitre والعالة، وراكم شفتوا حتى وما رخص ماهوش اللي يتقروا، لخاطر كون جات في l'équipe تاعكم تنوضوها. بصح ما عليش، malgré ما رخص وما تعترفوش بالحكم وتقولوا باللي راه خسرنا بالو. ما عليش خسرنا بالو، بصح خسرنا 2-0 رغم انهم هما عالم يلعبوا وهو معاهم الحكم، معناها و2-0. ما ضربوناش ب4 والله ب5 والله ب6 اللي تقعد تاعك. سلك روحك ارفع سروالكم مع نيجيريا من بعد. اما ان شاء الله تربحوا وتطلعوا لل finale. بصح نتوما مروك ومصر راكم دايرين شغل كيما نقولوا تضحكوا على الجزائر. نهضر على 5%، مش 95% الناس ملاح. اصلا la coupe ذي يديها واحد، معنى الواحد وهو قاعد كيما هاك في بلاصتو راح يضحك على واحد فيكم، معناه نسلك هذا. تعرف لا طيح في مصر ولا طيح في المروك ولا طيح فيكم في زوج، واحد يخسر مع السنغال والاخر يخسر مع نيجيريا، ومن بعدها نلهاو ببعضنا كما كنت نقول لكم في الماتش في الفيديو الاول، ما نلهاوش ببعضنا باه ما تديش فريق واحد اخر. بصح واقيلا راكم رايحين توصلونا نعودو نتمناو تديها équipe اخرى، السنغال والله نيجيريا، وما يديهش واحد عربي. بصح معليش، احنا ما نتمناوهاش مهما كان واحد عربي، بصح راه كاين واحد فيكم راح الواحد يضحك عليه ويدير عليه فيديوهات، وزيد نخسر في الربع نهائي، حاجة عادي، ربع نهائي وخسرت. بصح النهار اللي تعود في النهائي والكاس قدامك وتخسر، الكيه نتاعها حارة ياسر، ما تنجمولهاش، كيتها صعيبة باه تطلع للنهائي وما تربحش، توصل للماء وما تشربش. كاين واحد انا والله العظيم ماني عارف منين طاح، قاعدين داير فيديو يهدر تاع سوريا، سوري ما كان لا نهضروا في politique ونهضروا في السياسة. ارفع سروالك اللي راه نحاتو لك اسرائيل وضربت لك نص الارض، كون راجل وروح ارفد. خاطرش تونس عزيزة عليا وما نجمش نهضر عليها هضرة كيما اللي هضرتها على 5% تاع الدول الأخرين. البلاد الوحيدة اللي ما شفتش، البلاد الوحيدة ما شفتهاش ضحكت على دولة عربية وداروا هذا التيك توك واليوتيوب وتموا يذمروا وذيك ونشكرهم، الوحيدة راني نشوف فيها من أعوام هي الكويت، والناس الكويت اللي 100% رجالة، 100% نجيبها من الملك تاعهم ويجي هابط، والله رئيس والله ماني عارف، والله من الملك تاعهم حتى للشعب التالي. ناس الكويت فقط اللي ما عندهمش 5% جراثيم ومسخين، الكويت برك اللي نبعث لها التحية تاعي. الواحد لسه مجروح وخاسر من ماتش، وبعد تولي تتذمر عليه وتولي ديرلو في سكتشات في اسمهم، استمى راك تركبوا في واحد الحقد لبعضنا. احنا كمجتمعات عربية راكم تركبوا في واحد الحقد، دورونا نعودوا نكرهوا بعضنا. كاين مشكل الفوق تاع سياسة، ربي يسهل عليهم، يتحاربوا يضاربوا، يقطعوا الاقتصاد، يقطعوا السماء، يقطعوا الارض، ربي يسهل عليهم. بصح حنا مسلمين ونبقاو مسلمين، normalement تعود الاخوة. كي انا نخسر تا تجي تواسيني يا المروكي، والمروكي تا ناس ضياف عندك الهيه مناصرين، ما تبداوش ديروا في النش، normalement تواسونها. قال كيما احنا تونس خسرت قلنا لعبت والله قالوا هذاك الطاقة تاعهم، بصح ما تذمرناش عليهم، ما قلناش توانسة ما يستاهلوش، ما قلناش ذاك انسان مجروح ولسه عنده لسه خارج من صدمة وذاك، normalement نعودو متخاويين. normalement الجراثيم هذه اللي عندكم في الدول تاوعكم، مانيش نقول لكم الدول، ما احنا عندنا ثاني كاينه ناس ربي يهديها، في كل دولة كاين 5%، normalement نتوما ترجعوا عليهم. أنا وكان خسرت دولة وشفت واحد ليا جزائري يتذمر على ذيك الدولة، أنا نخرج فيديو على جالي نقول له عيب عليك، عيب عليك تهدر في دولة لسه منتخب خاسر، تجي تايا ناس لسه في صدمة، تجي تايا تبدا تسب فيهم وتبدا تهدر عليهم. ما الواحد ما والله ماني عارف، هي قاعد البداية نتاعها من التربية، من النهار الأول، التعليم والتربية، ناس مش متربية، ما ترباو ما قراو، قا الجهل وخوه في هذا التيك توك وهذا ناس ناس هذا همها غير السب والفتنة، وتلقاه جيعان دولته ما يعاطيت له والو، تلقاه وانا ويسب وكذا ويفرح كي تخسر الجزائر أكثر من اللي يفرح كي تربح بلاده. يعود فارح اكثر من اللي تربح بلاده. يعطيك يسمع الجزائر خسرت، بصح normal. العالم ذا خاطينا وتجي الدالة، لخاطرش حنا نعود، انا واحد من الناس نعود كي نشوف دولة عربية خسرت، والله العظيم قاندير كراعي بالفيديوهات. و déjà زوج منتخبات واحد فيهم راح يروح، تطلعوا المروك ومصر في زوج للنهائيات، واحد راح يخسر، معناها واحد راح نفش فيه قلبي انا من وجاي. ماهيش كيما هاك، شوية الواحد يكون لا لا، هذه ما فوتهاش. من بعدها ما نديرش في الفيديوهات ذي تاع تتذمر على منتخب خسر. والله بصح هذه المرة انا صح قاضتني، واحد من السودان، واحد من سوريا، واحد من العراق، واحد من هذا المروكي، ذا مصري، مصري ثاني مش عارف انا منين خلق وعاد يسب في الجزائر. انا واش بيننا وبينكم انتم المصاري؟ عندنا مشكل مع المروك، مشكل راه احنا عارفين وهم عارفين، احنا في زوج عارفين، بصح والله هي دولة أخرى ما هي فاهمة واش هي اللي بيننا وبين المروك، وهكذاك ونشتو بعضنا. مروكي يجي للجزائر نرفدوه، الجزيري يروح للمروك يترفد. راكم تربحوا في العيب يا المصاروة والسوارة وهذا. انا ذاك تاع السودان والله قا حبس لي راسي، يا الهاب بلادك اللي راه تقسمت على زوج، كون راك رافد السلاح راك ترجع في بلادك. وهذاك تاع سوريا خاطين له نص بلاد كاملة لاهي لي بالبالو. انا كان بلادي ما ندير منها شبر برك، ويجبد لي واحد البالو نقول ما تزيدش تجبدها لي كاع، روح نرفد السلاح ونروح نحرر بلادي، انا مانيش لاهي بالبالو. وتحية تحية لناس الكويت، ناس الكويت رجاله رجاله، من قلت لك من الامير تاعهم وجي هابط الاخر كويتي كامل رجاله، ما تلقاهمش في هذا، ما عندهمش ذا العقلية كاع يتيم. ايوا السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو اخر.